كما قلتي ناي كبرتي أرثوذكس توادو بيت كريستيان تجري نمنتايو زوجتاي زي بوشتي كفتح بوشتي نخفتح زخدكم ومن قدي انتاي يمثل قالي وقت دي زبل حتى الله أبز حجي وان أبي حط صبوك نتاتي كنا نزلنا ما وقت دي زين كتمل سلاي اللي صبوك تي محبر من كابز مسرت تاين كم زجرة عن توجلسنا يوينا ترجعامي مساعتهم كن الزرارة موكيرنا مجمريا الزرارونا نيرم حرت خناتهم مسرعي جن نايت تقمم عنكفات مخاننا مستردهم ناقللونا خيدهم بر مجمريا سبسواتات يكبر نيرو نوعلم تناي مجرشتا معالتي كشي جبر سلاسي أكيبهم قصر مساو بدحري يوم كي تقربونا إلهم زخرو كاو نحنا مسانا ون بخلتشحن 10 يكاتيت نوعخنا زرار وكم يلومنا تأكيونا إن أتو أين عالم ردا إني أتو جرقو زوم عبيتنا يمقالة زرلوو ناوكا خلتم 7 زأكل هزبي كزرارون أين بصعبونا إلنا قيدنا كزرارون يكالون قديفومنا كاونا من ور سلاماون تدغاغا مترعن غيرنا كزارونا يكالو نزي بتدغاغا من ميدياون سلاز غلصنا يو منم كستايولن وقت ديو هذه كما غيركم تقروا ولكم زبلكايو غن كملو سيدليه حدا ني مقلاس وقت اي حاتتن وقت هذه حزب تግራይ بصقملو حزب تግራይ اب شجرلو اب طميتلو أب كبالو أب جنوسايد اللو أب بتعمي بعالم درجة ترأيو بزي فلت من قدي سبات بزاب زبلو علو خناتات اللو كم تعنتو قومس زبلوه تابعة كريستيان ونوعلا نتوم سدتنياتات تجنقلو من قدون النهاية مالتيو سلازي كافتي ناي بوليتيكا أب بوليتيكا وصلت أنزلو هزم سبيك على سأيو تجتو أيو عمنت أبسلت أنزل حيلي زلوا يخون ولا إن بوليتيكا ودابتات يخون نحوحات يخون خلوتني سالسيويان يخون نود الناس أن يخون كل سب نتبايتنا يخون نتهم ودابت تغللا يتجت يسب وقت يكون أنا يبهالن حدا حبرة سب كم تقدم ما يزجلسنا يو نزح حبرة سب زي كلت عبيت تقوامات يوم زلوا تحدث تقوام بوليتيكاو تقوامي بوليتيكاو ودابئيو تحدث تقوام تمنفساو ودابئيو كلت يوم جن أبزيا أب عالم بسجا يوم زم حضرنا زلوا بسجا يوم زم حضرنا زلوا كلت يومس معرق يوم نمم حدارنا تحبرة تسمى مالتيو تيوم تناي بوليتيكاوي ودابة سرعة بحاجة من قصة قريصو بسرعة كمراح ناي وعلو مواقر غيرو ينقاسا قصلو اتمنفساو مراح خعامة أبزا مريت زيئة كالاي عالم كتنبر سلت تخيل أبزا مريت زيئة كالاي عالم نمنبار مسموت كاس هيوت الله سلاز بحال مسموتكم كتم حضروا اللي تخلوا أبزا مريت زيئة صدق سرحو ويلو يزمر سلازي كلت يوم تقوام ناي حبرة السب تقوامية مبر مسايز موت باباس وي أب سماي تخطيل النخيدو كحتين خصدقني زخيل كشيلن أبزي آيات أقولات ودا مالت يبزا مريت زيا سلازي نخلت يوم دحر قدلت هاليو نخلت يوم كقالصهم قدنيو تعبي مدن قارو حبرة السبزلو نوز قداي زي مثلني صدق تسرح مريتيا مريت خا صدق تسرح سلازي أبزا مريت زيا صدق خسرح صدق خسرح نزخ الأمرارحة اندحر بلاشيو كنقفو قدنيو أبزا مريت زيا كمتشوني ليبا خي سرقني بديمقراطيا ومسليك حلو زاقبر دما من النهاية تناي بوليتيكا حيلت منقست النهاية مالتيو اندحر إذن كفص من زقبقو اندحر ديمقراطيا ومسلي عفينني اندحر بتخكل سرعة زيهوني اندحر بتصطاح وحسنتي زي الرقاقي صلي كنقفو قدنيو سلازي كلتيهم
أمريت سلازني هو كنقفو قدنيو تحبرة سبقن نتناي بوليتيكا حيلة راح منقاف مبر نظام نايبيتا كانت من محادرت منقاف كم جبن سلازريو ويم كم زقصف عينة تمثيله سلازريو كاوزي كوسك خلال الله أوزي بمسارته أشياء يكونن زاد حنان أي وي بابا سيكونن زاد حنان تقبل رأيه زاد حناني مخنياتهم كلتينا كرم كريستوس مع رأينا امنتين هايمانوتين زاد حناني سلازي امنتين هايمانوتين اندحر زاد حنان خوينو نتي سرعات نتي بيتا كريستيان زمرح زلو أكل انتقاق انتلو وي جنزب انتزرف انتلو سأرى سلام تخون انتلو سأرى ديمقراس تخون انتلو شأكان تخون انتلو كنقفو قدنيو نو بمنقافي اكزيافير اي يمنن نعيزاد حنان نسو زي كونس اتزحاسكو وامنات اتزحاسكو هايمانوتي نسو نايتو هايمانوت ممحادر ايو نايتو هايمانوت مرح ايو ياو كم تزرب زنبارة جنزب أكاب اندحر كوينو اندحر رهي زي بولو كوينو اندحر سبات بتشكانا زم حادر كوينو كنقف قدنيو بمساراتو تي سرعات كعامة هزينا تبالا شو مصيبر قدم تهايمانوت قدم خلو قدم أورثودكس تباهيلا مصوعكو بإمناتي يزم حادر نيرو بإمنات يزمرح نيرو تحبرة السب أبراهام ديوبونا أبراهام قدمي كلهم إمنات زحازة أكال ديو أبراهام بإمناتون بتغبارون يوزز أدقى أبراهام هفتام نيرو هفتقن نسبات يبلعو نيرو نزط أمي مسوطو نيرو بين يبلع نيرو يبهال بينو سلازا يبلع زنوارة أول منفس قدوس كم سبات تمثيلهم آتيهم سيطان سلازة زتقارنو آتيهم كسابب غزو اخت أنا قدو زخالو مخنيات غنزو سلازة مسوط زنوارة إيو جن إمنات سلازة نورة بإمنات يدحينوز بهال أبراهام كاو مصيو إنو موسيا مصيو كوم الناولة مصيو أورثودكس هايمانوت يلم بهايمانوت زدارجوا بسلسة مئتين عسران حموشتن أمة مهرتيو أمنيكيا قوائية يستوسنا دحر تنبو دحري يزموصو مراحتي تنبو دحري يزموصو باباسات تنبو دحري يزموصو مما حضرت أبيات كريستيانات كومزي تقبارا يكونون زقورو نيرم حزن ناولا تمس انتلو تابيات كريستيان أوردي نامودع درجات بس حلا بيت كريستيان يكوننا ننقف زلنا تمم حداريو امنات هايمانوت حدا نغريو بيت كريستيان ناتاتهم متأخا خبيتيا زوم كمزي عينة الرأي زلوهم سبات تتقرنيفهم زوملو خلا سقاهو مزقبلو الله بمصحف قدوس مرح الله نساتهم يوم أرد مصحف قدوس كون دحر مويت كايلن مصحف قدوس دحر مويتاكو مصحف قدوس بحال نغر يلن أخطيمو الله نسحبات هيفزياكو بتا حق منغستي بتا مصحف قدوس زوزو مسارت قصعتي كبني نساخ أطولو ينبر مساي كوي موت نفسه ما كوي يختلن نصنا يوعل تكبار حي خير أنا نايو عليه تكباري حيزي خير مالتيو سلازي تعبر تسب كردو أزقبؤه هاي ما موتنا إمناتو طرح يوزو صدقو ني تقوام زمر حساب تنحنا تسمع معينا تأخاخينا سقاهو من نقبلو بيت كريستيان نو زمر حزو لو سبات يوم زبالا شو زلو الكامن كاف بيت كريستيان من كاف يكونن عمس زلنا سبات أدنزيزو من أيام توجينا عنا دنزيزو يتهزمين الفلط أيولي لا موت يعلل اللبل لا موت اللي قاتروا ولا حردوا وس عبتك كان عليل يوم لبلوه إذا مزرفت زيهم كي وردوا كاف سلطان قدام كي تجالس زجازي قريني إلى أوتيه مسواعد خفيلة لعلش 5 مليون اللي نكواتهم زتيو أم بعدا على الجزاء الصراحة وجزاء ساتهم قلت محاورة يتأمموا 56 كفل جزاء أكارينا ينيرنا لاولو سما يطفوني هزم قلقني فلتي 56 كفل جزاء عنا جزاء استخاري أنا الصراحة ومحاني مالتي إذا يوم جينا زما لافت تعيس ممكن ملص أتمنجستي بزي أيو كل جزء يقبلنا أيو تقبلوا جن أو هيمانوتين التنية الساعة بزالة من زمان الهزو تجري قرار عيب عيط
صميو لول عسينو شجيرو عابل بول عابل سأنا له ساعات إذا ساعات زي على من يموتيوم لما قالها جرس وكتي إذا زمن زي أكتر ساتهم يدلي وأيام بز عالم زي موتشوم هم أتهم أبز عالم زي موتشوا سب يلن مالت أنا رأيه ندعي من البات نامن بروفيسوريو ما ليت مهارو كأيام أتهم تمهارو لأتهم لمهارو مش 3 يوم زوصلوا قالوا 3 عامات 4 عامات لقلقلوا هم أيلم اللو ممهران بملا ما بيدور للو لعل 300 ممهران كقروا أخيبا مقبارنا يقرن حقي حدا معلتيك متصيو همو إلي ينبرن حدا معلتي هزو كردو أيو إذي ك5 عامات للهزو دنزيزو أيو أنا حنا تخونا بعيننا هنرئينا تزي رأينا دما دقنا تككلنيا زخونة بيتا كريستيان تككلنيا زخونة أملكو تككلنيا زولو سرعات حيزهم لك عويو كفلط أولهم زرافة أيزلو حساب بانك دما بخلتا ولقا بخلتا قدي حساب تخفيتو إذي آتم ناي حدا سانتيم خلتا قص حدا يوم لزي دليو زقورو حامل دليو زوننو ويوم تي حقر سوكا ببليونات الأكل خازي جنزو سوسئين الله أبانك خير خاون حدا شخرشي خاتوها ناياتهم جنزو جن التعرية سندايو بكاشيو كاش خزبي خاتا قدني أو آتهم يلقنا قرشي ما نمنا قادا قرشي ولي ولا حمي مكاكباتك بلا بانكي قزعي أنت بتقبر زي تأبي كاتو موت الساتهم جن كاش لو آتهم يخلق حني لخات خيد زلك أحرص أزدل لسبنا وآتهم يزخيد بليونيرات يوم زي آتهم نا 5 شدشتي بيتا كريستيان كتمام 5 حموشتي بيتا كريستياناتس 4 سبات يوننوا زدلو حموشتي زين النفلط أيو زدو موزا مابزي تزرزرة سلطانة مسلسلة سلطانيو خلتا 150 160 شمنتا حدا بوتا كتبلع تلخات حدا سلطان كتلقو لا تقبكا على 4 حموشتا بوتا ازي دما كافتوم ازي كنقرو اينا بتوم ليك أبقاسات زقروو أب 3 دستي لابر حلوة المخانمون بليك أبقاساتون التبلا مخانيو ازي لامس عندنا دمو منقس سلازي ولو حامل بملون نوم كام منقس ناس سلاز خانو حامنا حدار أدقي زدلا يوم صعنا خازياتهم نا أدقي حدار دا سؤال المس جباري صعنا يبهال ولدنا أدقي حدار تخنت لا يلمني أدقي سؤال خالمس لمس يلصعنا زي آتهم هندزي نصعنه تسكارس كامس خلتش حس لا 4 5 تشح إذا خلو دقو سيدو سب كم حدا جزا خلت 3 سب تسوي أموه لي قاور هو مكان إذا آتم تملي سم ندجنا بعرايم ود سيدو سمد عرايم لبتخ بيجبته وجت أركوني تسكار جن حملي لما حفهم جني اللي تأي تسكار تبغى ذكري الموتك تصدق زي خناس ود خالك تذكره بما ولا بقرير بزان اشتي ماي كتجاورو تخيليها بود خالك تذكر يبو ثم صدق عند حمايت خما خوينك ايو منم امدرمتو سب الوت نسها سب عند حلميتو بتسكري يدحن ابزي ايا دحرب الخد خاص نقطحو لا يسنكيل اخو الليل بالسوي اللي النازياتهم جن بحقي ابزي لبلم عالمنا لهند عامات زمانات ازي حزب زي تمطيطو دخان كمقانتو لا فتحه بيتا كريستيان جبريل يلي خد سئلت يجزء ناخل تميت شح ناميت شح سئلت جزء هيو تقليل بجازية درسني يولي الساتهم قلنا 5 بيتا كن 5 5 بيتا كريستيانات بمليونات كم 100 عسرة بكفهم نجوهات حص يوم مص يوم أبيتا كريستيانا يقولنا يزياتهم زم 4 سبات بخلت 3 دوم يوم لول علم لنا يوم إذا آتهم النجنا مص يوم نجوها بسرعة قداس يقوى بوقت كي قداس هامتن ساعة جنزل كل 10 ساعات قداس يلقطوا دحر علل بلا يبهل علل بلا يتهزون لا موتل علل من الفلط أنا جريه اللي بقى دي أبلا أنا تايولنا اللوسي بقى لا زوروا لتبيت كريستيان بحدار خاي موسخان كي تقبر كم محور سبل كفولي خان إزي همزي لحقيفة لخدت كتماكو يعني أتقراي منقست ما بزح يوقعص له بعلم ونحساب خي قبلك أيو النوع الخمرسة هو أوزي أكل من السوي اللي لدفر سود يلي زي أوش أيالي تفلت ناي زرفتي بوتايا نخزون أنحنا حنت النبل زلنا تأيو تاوت دوب بالها
لهزم أنت كي خدنا قالوا وانجل كسمع تلو القداسي 10 ساعات يتأتى يبلك أبلي ساعات 10 ساعات تقدسها من ساعة يوصل حزو تلو بقى مدوايا مصفات بقى وانجل أبزن عموتو رأيون ولا مؤمنا كريو أيام إذا كل من أسي سعيمو جنزب يولي جنزب هذا أياتنا تطول تمرتي بدقت هذا أيو تولد هذا أيو تحمم هذا أيو تموت هذا أيو تتقبر هذا أيو أمك أوراتي هذا أيو سلازي بنات علينا قبر الله بيت كريستيان سيتا أي بيت كريستيان لا أيتخو بيت كريستيان مالتكو ناي كريستيان الدراش ناي كريستيان مأكبي مسفسبي صلوت زغور الله لقرو الله لسجر الله بيت كهنات يا خدتي بيت كهنات خالي بيرو الله جزاو تكرايات الله لأبنت أنا كامل جرمن حدا ميو أفزل بقينا التفصمه باهرة مكات توهيلو باهرة مكات أو يسفح سوحي زخنا ناي بمنجسي الكتمة مقالة لحمسة شدشتي لحمسة حمشتي بيت كريستيانات زتوها كله زينا مزاج جابيت بوتاي نه منجست بوتاي منجستي ببواسون زريعو تاي غيرو نيرو تقادلتي إذا ما أكالسهم كلان دقنا زمصو حدا كونتينر كسرح يبل بوتا لهبنا منجستي أبنا والكسوات لاخد خاكفت بوتا تتجينو لتقادلت لتهاله فقادني أيل خنت هزبي كونتينري أمت إذا باهرة مكزي زوريا أرات جنبار كم ملء مقالة سكوات دجاور زيرو لله كودات أما إذا تقادلتي كونتينر رقميت أو بيتقابل ليلو مزاج جابيت ملكت غير كلتمية روحان زيسوه ساعتو ما يخوني له مسمالهم تسمع معه إذا نبيت كنتيو نبيت كريستيانيو نبيت كريستيان ليخونس نا ولك أسبات نخلته ولك أسبات يلهم بس اسمع مع أكلات تسمع معه باهرة مكتوا هيلو الهزب التوهبة هندي عصد هندي أمات عصد نبارات عصدات النور وتقريصو بخلتمية حمساي قرشي بجرتا لي حفر إذا نهزب جنزب نهزب يزي دك هزب يوم كنت قامل للومبر إذا سلسة متر وعتمت شح لكوس لدموزهم لك عبي بمليونات أكاريوم مني أزوري أمالتي من قص اللي زيت أو كبلي جبانير بحق حلو خنير زين هزب يو بزوريا من لاش تقلع لك صار حقوق كونتينر غيرهم أكاريوم مو لتهم تخاريتي من الوقت يفتر اللهم صبو إذا جن كجبر لي جبو يو لبحيرة مكتوا هيلتوها بيت كريستياناتكو إنجو مالتكو إنزين جبرت سنة كوي بنات على دخا لتجادلتي لتهم حط إنزاتهم سقايز اللهم بنات لدخاتات نعزي أسرحي كسرح تخوينون لدخا يكون وهب زلوا بمليونات يا مكاريومو جزاو تبلك راي جزا مخانات زورسهم هفت معاتيو لتمرتيات يخونا يقولون لو رسوا مخانات لبيت كريستيان كوي لهم رخاء أو لا سرحي صنحو دك حفتن دك حوان كورس وزنور هفتي هوتيلات بعل خوخو هوتيلات كويات ورس زلا وريساقين مجأفري فلسطي يزخون زلو وا أبزي كوي نية قفعي أحناكو عبد خنت اندقنا كين سرح بعالات 3 معلت دير خاص على سرح تمليس خا تسكر تمليس خا تسرحون كي تسرح فتح وعر ما إلا فسسة برد كوع كايو بلي خونا نجر مينهم بنا جوز أو يانا تحساسة أسيرو منا يوم زمساسيو بنا يجوزي من محدار كان جيجينا نجزاء زلنا ببيت كريستيان مالتي سلازي خزون إذا منا يجوز أو يان للوليك أو أنت ما حدا أشي أبيت كريستيان قطر تخوينس خلت دقري ماستر لخوانا يجي للقطر سقول تارق الشيء مسي إندي عم تقشي شنبان بعلى خبر نعتس كارجور كبل تدخا كي يكسر تنقادا كي يكسر تبقى أبات نسها تقشي أو جزء خيدي المكر كي تخسر سراح حنت مع تطويل هاي تبلع كي توعل أبزيجن حول الأولها كي تصرح للأولها سبع أساسين خا لا توان لبس أولي بكسكاري تزريف سمويتو زي أتومكو معلت بمعلت سخلت سلست أتاول اللوم أو صروحهم درج مقطاريو لمعلت عرفت يا ولمي كاو 3 أو حدا معلت سلست 4 معلت تاوتلو بببطو درج مولي بحال درج مقطاري بقى قرش زي درسن يولي لا بانك دما يحولي أي فلتي لا الجبريل تولتو خوين خا أفتح عود مهرت لو علي خاتوا لا بانك حسابه هنا يلخا أيقبلي بجنزب كاشيو خذ كاش هذا يلله أتوم يلله سوت أني أولله كاش جنا أتوم 4-5 كازنات هتلو جزء سلازي بأكل الترائي سلازي أزي لحالي حميلي سلام كمس
إذا كل سلام سئنا يللنا خاز بتي تيلو إذا كل سلام لك جبر بتي تورنت بتي تشجر بذ كل الجبر لله ساعتهم لزيت أو كبولي الجبان يرو ساعتهم زي نجرا ما خلقت يوم تاينا نجبر زلنا سخاخت صحت لخ سخاخ همزي تجبر لخ حق كزارو كاي خالون سلازي لخلت يوم أي خلا والخمزي من نخس أي لله بحق كالنا قرنا يرومسي حق يزي تاينا نجبر لنا أسات رجيس ولا خد بوليتيكية اللي أنا هم المسلني أتوسف تكلني يا أخوان همي سخاء خلي تككله سخاء خزي تجبر لها سخاء زي أخو تسمع معهم همزي أجور هزي يموت له بتميات يموت له يو كأط اليوم دول يساتهم عند حلي أنا جا سلام مسيا تريوا زين حق قريبنا ينلنا ناجا سلام تمسيا لافتال نور وشوعة تشع عصر تشح دوموزوميا قدمي كاوسينو دوس الدساواكو زياتهم زوم خلت أم بجننا زياتهم كو شوعة تشحيا دوموزوم نيرا قدمي كاو خلت شع عصر سلسة كوي وانا خوين اللهم نزرفوا واللوزي وانا بعل وانا ليولو لعلي 300 مليون قرش للدساوا الخدنا بركو أوزي إلى اللغة ساعتهم هفتامات يوم بزح جزاء جزء له بزح فوق يصرح له سبي ونجر له هزب اليوم ساعتهم سمع على الليل تهزو دما خازس كسمع عتهزبي إذا ورا قصدي سكري خاسمع جنزو خال زرهم الحدث بحمش تميت بورح كوسد هزفت إلى ما تبقى متقلي الله رجفة دول عصيين سئلوا لا ما تلا رأخيو مقربت سينا حنت سويت وليدة مسأت كامس إخيو قرش خفلي سيرتيفيكات نازا ورقات لوصعك خدوي مهام زخوين هاون تلخا خلتش قرش خات خفل إذا سيرتيفيكات أرثوذكس اللي تبهالس خلتش قرش خفيلها أرثوذكس مخان خات خفل أو خالي جن باجت إذا أنكو ككاري يخلو حدا بيتكسان ككاري يخون يتعديلو بسو احنا كو جبر نجبر لنا كو حدا ما ننيا انا خزل عليس بعمت جبر يجبر له بعمت لبيت كريستيان كل مؤمن زل باشحاز قصراو كتما مقلس جبر يجبر بعمت دوموزوم لبيت كريستيان لطواف العطان دوموزكم يا اخلكم ان حنا نهوكم يا اخلكم تمليسوم እንደገና ከሚት ዕስራ አብ ገበር አብ ከተማ ዘር ለማحدጎ አብ ገጠር ዘለው ቤተ ክርስቲያናት ሽምዓ ይብለኒ طواف ይብለኒ زبيب يبلني خدانهم تم كهنات بنوا علوم نصدا غيرهم يوم القدسو ابزي همش الله حري حدا باباس حمش سميت شحل ود خداونتي لعل 34 قيار له ايهبي لعطان ايهبي لزبيب ايهبي تن بيت ክርስቲያን አብ ገጠር ዘለው ግን ታይውልወን እንደገና ለይብለን ካብ ዕጣን ሱቂለን ሓደ ግዜ ቅዳሴ ለበደ ሰአን ዘቢብ سأن مقربي قداس يلود يلنيو تا كريستنا طرح يالي يتبدي دحار ግን ታይውል እንደገና ዓመት አይፈልጥወን ያበ ያምለልዋ 10% ያለ አኹ ናያቶም محاور ሰንሰለት ተአሰረ በበቤተ ክርስቲያኑ خيدم لبارخون خيدم حنت معلت يوم لوريون ما انت لام مزغب لكتوون خيدم يصحفون دحار سبيل اخلن يكلم محدر يلوم لااتهم 10% ولا غزع الشوطه ولا طواف شط ولا زبي شيطخا 10% تنعسة حنت ناي قطر بيت كريستيان اتزنعسة 80 شحيو اتزعابي 150 شحيو 120 حمص كابي يمص لا جبارات እንደገና አምጾት ቢልና ተውሂሉ እንደዚህ خفلتو ኃይል ተገባሪ ይግደድ ልዕል ጸገሙ ልዕል ችግሩ ሰበግን ይወለሎ ሃምዚ ለበለ ግዛአት ተሰሚዑ ተራእይ ይፈልጥ ይለይ ተገለጸ ለምን ታዩ ሃመይሉ ጸኒሑ ተተባለ ግን زمانات خالقيلهم أفراريهم جزيئونا نيرهم بقى تصدق لبقاس قلح تبل خالق أشتريها تقصفيها لا أنا أكو خزتها ولنا اللسة أتوسا تتنقعوا قاتلهم يوم زي آتهم دفاتر يوم زي آتهم بزح سويت في يوم زي آتهم همز يوم سلام يهوهم يقتلنا ولا منهم هزي فلات راح يلومنا على يوم بزح نجر الله بزح كابزي لابزي لسا عدمة لنا نحنا عبين عينا دحر دقم دقنا سلام يركوا بيت كريستيان زلو كسرح اللو صريحو لو على الكبل علو كتقمك اما لي غير هزبي سويلو بقى هتصدق خلاته هال بعرايو لحملا شطا تمليسو دقو حدث اي تموت بغزا دقو شوعات شمنت عيال اللو حميم يموت محكم سينو تمليس እንደገና ለለ አዋጺ ኻዳ አልኡ ይወሃብ ለደቆ ተዋሂል ኸምበይ ለኖሮ ከፍት ሸይጥ ኻጣሊ ሸይጥ ኻስ ቆልዑላ ጽርግያ ደብሪ ኻ ማጅራት ላኾኑ ላተዋቂዑ ለሎ دحاشش داقل العل زين بناي من سنفناي بناي بيت كهنت أمرار حي
ስለዚህ حدق النجار أتوم بيت كريستيان زجل قلوا ساعات أتوم أب قداسي أب قبري أب ساعات أتوم ممهران 24 ساعات سبوه ودس الله واللي جزهر لقل قلقين كل تشحيا دومزم أتاسمع لي أتوم زق أورنا زلوا أتوم زفتحنا بالبهل للو تفتحتكوا أنا يأمن اللي واي إذا ما يزيلوا لو القبر للو 24 ساعات قداسي قدس زلوا قل كل تشحيا دومزم أو دم لو سئلهم 34 يوم دومز هنا قلني كنقط صارينا لا ولو بناس على قلقلتهم دومز لي ولهم يوم لا أتوم إجر لا تسالمون أتاتم أما تزي حصو قبا أنا بيتك هنا تعيل مثل النزلة قبا هم حدا ونجل زي خون القصر هم حدا مبت بالحس واقع الدرادر اللو بقى واقع ونجل مخانو قريسي مبت خوينس واقع الدرادر اللو حدا مليون حمش سميت شرط أو قاريتها بمليونات نادي سوا محدقو أما قدم مالتي لو حدا دورك تقصر سلعل حدا مليون تخافلني أكا لمثالي زنبوس أو زوم أبونا زيوم دخاس لزخونو منهم سلزه واللمبر تمرت المالي إني شلو تعملي إنيرو جنزو سلزه واللمبر مليون ولا أواصيوني بحاليكو كاوي مهم صلهم سب كازو واصيونيرهم كف قبل خنا نجر جنزبي بتمرتي عكني قدم يعد خانيرو خذ جنزب لا جنزب تغيره هندي تخفل هما يلي سلام كمصاتم سبات ابزي كوين يتوانا ابزي للو زرفات ابزي للو قتلات ابزي للو ورديت ازي صيرنا هميلنا عينان خديت تامن احنا دحر 150 شحيو 100 شحي لابلنا نيرنا خذ كنت حق جنينايا نا خذ دما قربا غزي دما هنغني عينا ممهر قبر سلاس حشز وسرو دوماس بزخز ساعاتس أبز يجنينا يقولنا أتم باباساس وسرو ببزوهم لمثال أتم باباساتس أو هاجر من ورا سلام خيدم 100 شح العلم 100 شح وسرو أول الله نانداد الله ما كاين اللهم قال وانجل هزو الله مته لا رجفه سلسلة تدومز الله سرخا خدان خامش الله عسرتك هبلات خدنها إذا كانوا خوونينا إحنا من ورا سلام خيدنا أي خوني أنا بحكي بنوتو كل نجارون أي متفترين يرو ساتم كالو قالوا رأس نحل حميمو إجروا جايول ساتم كأيام كسخ خلوه ساتم كأيام قنيونا نيرو زخل الدجات زخل الدامسته زخل الدحشيش زخل الدقتلت دخل ولدهم تذكروا علم تحردهم كأيام أرجع البصنا الحضر للو سلاز دخاتات بقى لا بدخلنتي بقى جت أركو تناكت مع الحشمبة تجت أركو كاوسر السميت السحمش تي معلتي من البات تن 8 أيام سرحوا ويم 8 أيام خنا ويم 7 أيام تنسرح خالة بعليا يلي تسفسر حكال كلوت أي خالي معرخ ندي يرقصني يا أخو أزي تككلني سلز خون خوي أنا تككلني سلز خون خوي هزي فلطيو مكنيات 10% همس إلا تهالة هزي ل10% لحد فلاسي لي باباسات كتقلبسي 7 راقوت خيد 10% تمصل بحال تاغير ايا 10% كخفل تخوينون تنا كتما هفتام زخونه بيتكرسان كخفل اللومبر اب قطر زلو بيتكرسان 10% سلمنتاي خفل كيدغمك ايدغمك وا 10% حنا كل فيدرال جبرن جبرلنا فيدرال دمو همزنا خزل يخونس باجيتي بجت نيرو صرغاي صرغ نيرو كل ነገር يمال نيرو زي جبر سلازغبرخ انا منغست صصتا يخبر بيت فردق يمو لدحننا خاي او ملخا كل ነገር زي منغست بمليونات لعكل هزوز دوموز يخفل صصتا يخبر حكمنا يسرح صرغا يصرغ ازي قد ببليونات لعكل قرش له زرفه غير بلك الله تن بيت كريستيان كو حاطره يغبرلني شنت بيت كو يبلني بلك الله سقيل كو يطلع لهابا يزرف لا لا الى اتللو ندعي خذ تريا خنا غا ገንዘብ زان 50% እንደገና ክሽወጥ ይትገንዘብ ንሪያይና لا تشتغل نيروي إذا صير خلا خد خاسي هم غير خايو وا بسر كو زم متاديا كو منغست كو حجز يغبريرو زمان متاديا زلو كو بيت كينت كو طرح اخلم نيروي كو لو حدا بوتا اتيو كاب كتكاريو كونتيرد لقبتها بولو كاب شعوب زين يكون قفح بوتا اي ابزي سوري حزبنا عصر حلم تليتون دما خزي هنصا سلاسيه بسلاسيه تسرع حزبي برهاب بمدحانيت بمساء لا موتس امنك تسرح هنصا سلاسيه تسرح لا فرسس هنصا بيت كريستيان كنسرح لا الخا تليتون بمليونات هندي قرشي زات زلو
ህዝብና ይሞት በይል ኻድ አቶልየቶን ተካይድም በይ ቤተክርስቲያን ዘይሰአል ኻስ አብ ቤተክርስቲያን አትዩ ልሞት ለለሰብ ድሓር ባዕሉ ክሰርሖ ነይሩ ቶም ልሞት ለው ህፃናት ዶ ብወርቅ ብዕንቁ ክሰርሕዎ ነይሮም ይድሓር ኻዚ ተልየቶንስ ቤተክርስቲያን ክተስርሕ ተልየቶን ክተካይድ እስኪ ረእይዎት አቲ ህዝብ ላሞተ ልመዓልቲ እንዲሬሳ አዛብ ላውልዕዎም ቤተክርስቲያን ሃገረ ስብከት መቐለ ግን ገንዘብ ለኦፈሮት ተዕልልልልልልልል ገንዘብ እዩ ሃባ ቃለ ወንጌል የምህር ግዛዕ ምዛዕል ተምህራነ 10 ደቂቃ ይህቢ ለመጻተ ገንዘብ እዩ ለለ ካል ህልዎ ደረሰኝ ደጨለ ኦዲት ይገበር ተልኻ ታአቲካ ይስኻ ዋ ታኾይን ለዳ አኻኳቲካ አነህና ለአኹም ልቆጽርናኩም ኮ ከተምህሩ ኢና ቆጽርናኩም እስኹም ስብከተ ወንጌልኹም ተቆጽርኹም እስኹም ክትቀድሱ ኢኹም ተቆጽርኹም እስኹም ክትዝምሩ ኢኹም ተቆጽርኹም ተበልኻዮም حرجة بين لخال موت خانق آدم يخال إذا كنا هنا أيو زبيت كريستيان اسمه إيمان يوم لما حضروه دخلنات قوم يمنا وريبك أنا بيتك هنا تجنزب بهزبين بمنجسن كلام محضر نيرو ولا كله نخالي هفتة يمدلين نيرو أنا قا أوش تجزاي كوب بسبب 4 بحمش بيتسب كويلهم بعلت تجزاي بتي خيراتهم أنا بزيهم ودي بتيهم تليبايهم ولا تكسر زوفر بسلام سريقة تملسس لو درجيتو ليش أنا ولا وياتو كاو جزع تملس لا وياتو كل كويلا عادتو كاو درسني يقول لي نعيامولي كفتي بحالني أول خفتي بق دقنا زرفايو اتموت أري ترف بعلم للي سرارة أفت درج يسرقوه لحار لا بوليس تخدخا أو قربا جزي دا أشدان مهرات قطر معلتي بسواسو مديا القربا درج تربيلو ليتي قصر حديروس 3 درج قصر حديرو 10 لافت درج أتي ك5 قرشي ك100 قرش 500 للا لابزي تقوليلو 3 حريدوس تنا 4 دم وا أتفسب خلاتنا كو بحقي هلينا لنا داكم زي أجيرنا تحالفنا حدا عوجي نجري دك أنا بسنة سرعتكم محاضر لله نكلمنا كنا لنا بحقي عارك جلس ويوم ما أزم مجلس خاي كودا نايزي همزنا أدق حدار لول خوخم صور مسعاني بقى مسعان يمو يغني اللي الشيء تزنا برنا ساعات باريخو أدي سبحانه مدهاني عالم እግዚአብሔር ክብርን ምስጋናን ለመድኃኔ ዓለም ለኢየሱስ ክርስቶስ ይሁን አክሱማዊ ሚዲያ ደግሞ ከምዚ ጌርካ በደንቢ አጣናኸርካ ለህዝበ ክርስቲያን ዝጠቅም ሃይማኖት ዘስፋሕፍሕ ጡመያት ዝዕንገልሉ ዕሩቃት ዝኽደንሉ ዝጸገመ ዝጨነቆ ፍትሕ ዝረኽበሉ ጌርካ ሚዲያ መቕራብ ማለት ብጣዕሚ በትናተይ በተዘለና ኮሚቴ ብጣዕሚ ከምስግን ደሊ ዝነበረና ሰዓት ባሪኹ ቅዱስ ዝሃበና እግዚአብሔር ይመስገን ወስብሐት ለእግዚአብሔር አሜን። ክቡራት ተኸታተልትና እዚ መደብ ትግራይ ብውነ እዩ ኮሚቴ ማሕበረ ምእመናን ክብርቲ ቤተ ክርስቲያን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ዞባ መቐለ ዝወከሉ ኮሚቴን ከምኡውን ወላድን ምሳና ጻንሒት ገይሮም ኣለዉ ምሳና ዝነበረኩም ጻንሒት ብስም ተኸታተልቲ ኣኽሱማይን መራኸቢ ሓፋሽ ክነመስግነኩም ንፈቱ ኣብዚ ተላዒሎም ዘለዉ ጉዳያት ብምልኦም بطبابن مستوعلن مفتوح كنلشلم بونه كنريو زي ጉዳይ እዚ ጻውዒትና እዩ ብተወሳኺ ከም ትንሶሙን ኣብ መግለጺኦም ከገልጽዎ ጸንሑ ዝኾነ ይኹን ሰብ ኣብ ሚድያ ቀሪቡ ነዚ ዝገልጽዎ ጸንሑ ሓሳባት ጭብጥን ርትዕን ኣለኒ ዝብል ዝኾነ ይኹን ኣካል ጻውዒት ገይሮም ኣለዉ ንሕና እውን ብወገንና ከም ሚድያ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኣብዚ ሎማዓንቲ ቀሪቡ ዘሎ ጉዳይ እዚ ዝኾነ ሓሳብ ርእይቶ ኣለኒ ክቐርብ እየ ዝብል ኣካል كفوت مخانو كنحبركم نفتو مسانا سلطنحكم نمسكن يغنيلنا